اليوم درت معكم واحد الطويجين ساهل ماهل بشوية ديال الدجاج والفريت والزيتون. هنا حطينا البصله مكرضه، زدنا عليها شوية ديال الدجاج، المهم اي حاجة بغيتو، شوية ديال اللحيمه، بغيتو شوية ديال الدجاج، ديروا اي حاجة عندكم، ماشي بالضبط هو الدجاج. كنزيدو شوية ديال العطريه، اللي بغى يقلي شوية ديال البصله يقليها. زدت انا شوية ديال الخرقوم عرق، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال البزار، الثومه محكوكه، شي 3 فصوص ديال الثومه محكوكه. الملحة ضروري الملحة. المهم هذا الشيء هذا غنحطوه على البوطه ونخليه يتشحر مزيان ويتقلى على نار مهيله. المهم هادشي هذا غنحطوه على البوطه ونخليوه يتقلى مزيان. ديك الساعات نرجعو معاكم. شوفوا. هنايا نسيت معكم نص كاس ديال الزيت، واللي بغى يزيد واحد ربيع كاس ديال البلدية. المهم هنايا حطيته فوق البوطه، ها هو غيبدا يتشحر شوية بشوية حتى ينسجم. بدا هنا كيتشحر، ها هو كيتقلى مزيان مع هاد البصيله هادي تلقات فيه. غنقيت شوية ديال البطاطا قطعتها، غنقليو هاد شوية ديال البطاطا نديرها فوق الطاجين. هنايا بدينا كنقليو هاد شوية ديال البطاطا. هنا ملي خلينا البطاطا وسالينا وطاب، درت واحد المزيودات جبتهم من عند الوالدة من الغرب، وزدت هنا البطاطا مقلية على زويتنات. هو طاب وطفيت عليه. والمهم تتقولوا لينا كي جاكم. المهم حنا دقناه جا غزال. ما تنساوش like وفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد.